السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وين تروح خويا؟ ديني عايفو ورا يوم قولوا عليكم السلام. جبري. السلام عليكم. وين خدام؟ Bien sûr. ربي يعاونك. يا اخي جاي. خويا قريب توصل عين فواره. شنو عين فواره؟ قلت لك ديني الهضاب. قلت لي ديني عين فواره. قلت لك قصريه. وش بيك هذا؟ وش بيك يا راجل؟ شنو لك ما ديني لي mille؟ قلت لك 1014. ايا روح معليش، روح تبينت كيما قلت لك المرة الاولى وخلاص. السلام عليكم. عندنا اما تقدر دينا 5 juillet. بصح انتم دراري صغار، انتم واش نديكم 5 juillet؟ لا لا كبار. شحال في عمركم؟ 23 سنة. 5 زائد 5 شحال؟ 15. ما سمحوا لي les jeunes. جاتك 30000 خويا. شنو 30؟ جاتك 30000. 30000. شنو mille؟ 30. كرسي. شنو كرسي؟ شكون انت؟ شكون انا؟ وراني. جيزي قدمت لكم تاكسي ستوري.